السلام عليكم ورحمة الله أخواتي، نتمنى تكونوا على خير وبخير. اليوم إن شاء الله غادي نكملوا الدرس ديالنا ديال لا سانتور، كيفاش كنحطوا لا سانتور مع لا جوب ابانو، كيفاش كنخيطوهم بجوج. قبيله درت لكم الدرس ديال التنبيله كيفاش كنبلو، دابا كيفاش كنخيطوا لا دوزيام بارتي. على بركه الله. اش كنديروا؟ اول حاجه شوفوا معايا هاد البلاصه اللي قلنا كانت فيها 3-4 سنتيم الجهه الاخرى ديال السلسله، غنخيطوها هي هذه جو كوتور. كنخيط على 1 سنتيمتر، دونك كنخيط على 1 سنتيمتر. بسم الله. نتوما كتشوفوا معايا بهاد الطريقه هكذا هنا. نديرو بوان داغي ديالي، كنخيط 1 سنتيمتر هكذا كي كتشوفوا. نحيد دابا هذا نخيط لي شايط. واش كنمشي هاد لابارتي هادي هنا اللي كتشوفوا معايا، هانتوما شوفوا معايا هاد البلاصه هادي اللي كنا نبنا لا سانتور مع لا جوب ابانو. غنخيط على نبناها قبيله 1 سنتيمتر، دابا غادي نخيط يمشي بها كامله على طول الحزام. نتوما كتشوفوا معايا بسم الله. ما كنمشي من الجهه الاخرى يجيني بلو فاسيل هكذا بهاد الطريقه. غادي نخيط، غنمشي من هنا كنبدا غير نرد بالي باش ما تهرسليش السلسله. غنخيط على 1 سنتيمتر هنا بلوتو جيت من الجهه الاخرى احسن. نمشي من هاد الكوتي فوالا ونبدا. هانتوما كتشوفوا معايا هكذا. نمشي لابوز ونخيط. هاي السلسله خليتها هي الفوق نتوما كتشوفوا، وهنا كنخيط على سنتيم واحد. فوالا لا باش نخيط الطريقه. نخيط نزلك هاد الخيط في الابره مشالي هذا هكذا. بسم الله هكذا. ونبدا. دابا غنخيط على 1 سنتيمتر. ديك التنبيله ديالي اللي دايره كامله مع الجوبه غنخيط عليها 1 سنتيمتر. وريتكم الطريقه كيفاش تركبوا السلسله، وريتكم في الفيديو السابق. دابا غادي نتوما كتشوفوا معايا كنخيط على 1 سنتيمتر باش يكون باين لكم. هاو هنا الحرف، هنا هذه السمطه ديالي، هنا سي لا سانتور، وكنخيط على 1 سنتيمتر. واش كندير؟ الوجه مع الوجه ولا كنا قبيله. دونك غادي نكمل. انا كنبل باش ما كيبقاش الثوب كيزهق لي، كيجي بلو فاسيل. وانا ماشي انا كنقاد بيان سور، ماشي انا كنقاد وانا ماشي كنقاد الثوب بيان سور باش ما يجيش مكمش. بسم الله. وديما لي بانو بيان سور لي كوتور ديال لي بانو كيكونوا محلولين. بهاد الطريقه نكمل الدوره ديالي ديال لا سانتور. جيسبر كيبان لكم. انا تفاصون ندير لكم على قريب ندير ترمين. غنقربكم الكاميرا باش تبان لكم. فوالا هانتوما كتشوفوا هنا جو كوتور 1 سنتيمتر الدوره ديال الحزام كامله ديالي.
دابا نقرب نوصل للجهه الاخرى ديال السلسله. كيسكو جو في الوغ شوفوا معايا. غادي نخيط السلسله بيان سور حتى الاخر ديال السلسله توجور 1 سنتيمتر. غير بشويه هنا باش ما تسالسيش الابره. هانتوما هنا مكتبغيش تدخل الابره لاحظتيو. دونك غادي ندير بوان داغي باش ما نسرسيش الابره ديالي ونمشي ان بوان داغي فوالا ونحيد السنطاتي. نحيد دابا اش غادي ندير. الوغ انا خيطت هانتوما كتشوفوا خيطت هاد البلاصه ها هي مشيت بها على 1 سنتيمتر على طول الحزام ديالي. ها هو كيبان لكم. دابا اش غادي ندير غنمشي هاد البلاصه هادي اللي بقات لنا 1 سنتيمتر من هاد الكوتي ديال السلسله. ها السلسله هي هادي كتشوفوا معايا. ها السلسله ها بقات لي 1 سنتيمتر من هاد القد. قلنا كنديروا قبيله كنتنيو السمطه ديالنا هكذا. هانتوما كتشوفوا كنتني هكذا وجه على وجه وجه على وجه وكنخيط على الظهر. كنخيط على 1 سنتيمتر. غنخيطها دابا الوغ هكذا غتخيط. غنخيط هكذا فوالا. جيسبر كيبان لكم فوالا على 1 سنتيمتر مع الحرف. هانتوما لا ما باين لكمش نقادو مزيان. هانتوما لا اللي بان لكم بزاف هكذا خيطو مع الحرف. نخيطو مع الحرف ديال لاجوب. دونك غادي نقول بسم الله نخيطو هكذا فوالا هكذا شفتو كيبان لكم. الوغ دابا نخيط هاد البلاصه هادي هانتوما غادي شوف تسالكم دابا هي هادي. هانتوما انا خيطت هنا خليت 1.5 ولا 1 سنتيمتر وكنخيط هنا. دابا كاسكو جو فيه كنقلب هاد لابارتي كنقلبها. رويسكم الفيديو اللي قبل من هذا كيفاش كنقلبو هاد لابارتي اللي زايده بزاف نقدروا نحيدوها منها شي شويه هكذا باش متبقاش غليظه لداخل. فوالا هكذا كنحيد من هاد لابارتي وهذا كنديرو هكذا. هانتوما شوفوا معايا كنقص كندخل لو بوس ديالي لداخل وكنقلب هكذا كنقلب بهاد الطريقه. هانتوما شوفوا معايا كيفاش جا هكذا. انا قلبت السلسله قلبت بلوتو لا سانتور هي هادي كانت هكذا قطعت داكشي اللي زايد وقلبت هكذا بهاد الطريقه. هانتوما شوفوا معايا هكذا. دابا اش كندير كندخل لا سانتور لداخل ماشي لا سانتور بلوتو السلسله كندخلها لداخل هكذا وكنمشي للجهه الاخرى ديال السنطه الجهه الداخلانيه اللي على الظهر ديال لاجوب ابانو بهاد الطريقه. هانتوما شوفوا معايا بهاد الطريقه وكنحل هكذا. شوفوا معايا جيسبر تكون باينه لكم. هانتوما هكذا هذا شنو هذا الظهر ديال الثوب وعاد كندير نورمالمون نقدر ندير التنبيله وانا بلا ما ندير التنبيله غادي نخيط. دونك غنمشي لهاد الجهه نتوما كتشوفوا معايا هكذا غادي نخيط نسيغ بيكور على لا سانتور ديالي موجه والظهر كيتخيط اوتوماتيكمون بيان سور. دونك على بركه الله
غادي نبدا غير الاول غير باش تعرفوا الطريقه. هكذا الوغ غنحيد هادشي اللي زاد بيان سور، غنحيدو من بعد. نبقاو مثلا هاد اللي كنا درنا قبيله باش قبضنا، مابقاش مديرونجيني انا. بون دابا فوالا غنخيط هكذا. هنا كيقول سور بيكور ça veut dire على 0.5 سنتيم ماشي على 1 سنتيمتر، هي اون سور بيكور. بارفوا كتكون ثقل هكذا. الوغ هانتوما شوفوا معايا كي كندير. الوغ هاهي الصمته، شوفوا تكون كتبان لكم، هاهي الصمته فوالا هكذا حسن. هاهي الصمته ديالي، ها السلسله ها هي دي، هي هادي. هنا قلبت لا سانتور، ها هي هكذا. عاد كنخليه ماشي مشكل، واخا يبقى من الداخل كيش باين. وكنجي لهاد الجي وكنخيط على الحرف 0.5 ولا ميم با. كنخيط هكذا على بركة الله. دونك غنقادو هكذا ونبدا نخيط توجور السلسله بيان سور لداخل ديال لا سانتور. هذاك الباقي اللي كيبقى لنا في السلسله الفوقاني السلسله كيبقى لداخل في لا سانتور. وكنقول بسم الله وكنخيط. دونك هذه هي الطريقه باش كنخيطو السلسله الصمته ديالنا مع لا جوب، سواء بانو ولا جوب دوات اللي عندكم. انا نخيط غير شويه، ما نخيطش كلشي باش تعرفوا الطريقه ديال الخياطه. انا نوريكم كيفاش كنديروا لا سانتور، كيفاش كنخيطوها مع لا جوب ديالنا. بون غادي نبدا شويه نخيط وغادي نحبس. الوغ على بركه الله فوالا انتما شوفوا معايا. ها نبدا نخيط. دونك شو قلنا اون سور بيكور كتكون غير شويه. ملي كندير سور كنضرب الذره ديالي بيان سور. هانتوما غادي نبدا بسم الله فوالا. وانا ماشيه وكندخل لا سانتور لداخل بيان سور للظهر. تقدوا في الحقيقه احسن نتوما ديروها بالتنبيله باش ما نتوما. انا غنبدا غير شويه غادي نحبس من بعد غادي ندير التنبيله باش تجينا حنا بلو فاسيل. هانتوما كتشوفوا معايا باش نوريكم شنو هي اون سور بيكور. بون انا جبي اريتي لا. الوغ من بعد غادي نكمل، ان المهم باش تفهموا الدرس مزيان. الوغ هانتوما شوفوا هنا هذه هي لا سور بيكور. نوريها لكم، هي هذه صح. هذه لا سور بيكور داكوغ، هذه لا سور بيكور. وهنا الظهر ديالي كيبقى مخيط بطبيعه الحال. بون جيسبر تكونوا فهمتي في هذا الدرس. الى اللقاء ان شاء الله بدرس اخر بحول الله وقوته. غادي نمشيو نديرو لا جوب ا بانو. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.